بسم الله الرحمن الرحيم. النادي الاهلي ينتصر على اوراوا الياباني 4-2. ايوه كده يا جدعان، اخيرا مركز ثالث. مركز ما حققوش النادي الاهلي غير من سنه ونص بس، وكنا محققينه 3 مرات ودي الرابعه. مركز جديد بيحسب للعيبه النادي الاهلي في وسط عاهات، مش لعيبه، دي عاهات والله العظيم. عبث وعك وقرف شايفينه، ومبالغه كبيره قوي من سوشيال ميديا النادي الاهلي في الاحتفال. ومش فاهم يعني يا جماعه، واحنا اول مره ناخد المركز الثالث ولا ايه؟ انا مش فاهم يعني، ده رابع مره. ليه المبالغه في الاحتفال؟ ليه ما اتكلمتوش على اللعيبه وانتقدتوا اللعيبه وانتقدتوا الصفقات اللي بتجيبها الاداره بعد مباراه فلومينينسي في نص النهائي؟ ليه زايطين وليه مطرمخين على الموضوع؟ وليه الدنيا بيس كده وعدي الدنيا وخلاص وخلصت؟ ليه؟ ليه ساكتين على الصفقات اللي في شنك وطالعين السما بالمركز الثالث اللي ما حققنوش غير 4 مرات بس؟ اخر 4 سنين محققينه 3 مرات المركز الثالث بس. انت متخيل؟ طالعين السما بمركز ثالث وانت كان قدامك فرصه ان انت تلعب فاينل. يعني انا كان المفروض دلوقتي مستني الاهلي يلعب الساعه 8 مش الساعه 4 ونص. ومبالغه كبيره وتطبيل، ومعرفش انتوا مرتزقه ولا قافشين فلوس ولا الاداره بتمولكم ولا الدنيا فيها ايه، انا مش فاهم. مستحيل ده يكون جمهور الاهلي. ادخل على الكومنتات وانت تشوف رد فعل الناس. ادخل على الكومنتات في كل بوست بتنزله، سواء مشجانا او الاهلي اليوم او الناس دي كلها. ادخل على الكومنتات وانت تشوف ردود فعل الناس الحقيقيه، تشجع الاهلاوي الحقيقي، مش المرتزقه بتاع الفلوس اللي ما بيتكلموش على ولا لاعب من بعد الماتش، من بعد ماتش نص النهائي تحديدا. وبتحتفلوا برونزيه ايه اللي بتحتفلوا بيها؟ ارحمونا. دخل النادي الاهلي بتشكيل: في حراسه المرمى محمد الشناوي، 4 في خط الظهر معلول، عبد المنعم وياسر وهاني المونديالي. فين بالظبط؟ مونديالي في ربع النهائي والثالث والرابع، غير كده ما بيبقاش مونديالي، بيبقى هاني العادي. نص الملعب كوكا ومروان وامام، الشحات وتاو، وقدام بقى ام خديجه المغربيه كهربا. انت تاو هتسجل، ياسر هتسجل النهارده، شحات انت هتسجل الماتش الجاي، امام لا دورك مش النهارده، انت بقى الماتش اللي بعده. هو بس يعني بيتنبأ للعيبه انها تسجل انت بقى تعمل اللي عليك، تبقى بتأدي في الملعب، تحاول تستغل كل كره بتجيلك. لا مفيش الكلام ده. انا بس بتنبأ، انا ام خديجه المغربيه، انا المشعوذ بتاع الفريق، فبتنبأ للعيبه بس انها تسجل، انما انا اسجل مفيش الكلام ده. هو ماسك عليه الكوره اول 3 4 دقائق، بيحاول يباغت النادي الاهلي، بيحاول يستحوذ على الكوره في اول 4 دقائق. ضرب الجزاء لامام عاشور. انا مش فاهم يا جماعه، انتوا ايه الحكام اللي انتوا بتجيبوها دي؟ بجد والله العظيم، ده كاس عالم مش دوره رمضانيه. اهتموا بالموضوع اكبر من كده. ما يبقاش حكم فاجر في نص النهائي حكمت، انا مش فاهم يعني، حكمه مرات اسد. ده اللي انا اقدر اقول، حكمه مرات اسد، مش هقدر اقول حاجه تاني. ايه الفجر والعهر ده؟ انا مش فاهم يعني. انتوا بتعاملوا كاس العالم المعامله ده؟ الدوري المصري عندنا مش كده. معامله الدوري المصري للتحكيم عندنا ما بتبقاش بالمنظر ده. ايه البشاعه وايه القذاره وايه الوقاحه؟ عينك كده. وحش في الملعب بس اديني حقي. انا وحش في الملعب، ضربه جزاء احسبها لي ضربه جزاء. لمسه يد لمحمد هاني رجعوا للفار في لحظه، في ثانيه رجعوا للفار واتحسبت. ليه النادي الاهلي؟ ضربه جزاء لامام عاشور في الدقيقه 4 واضحه وضوح الشمس. تيجي بعدها تسديده للشحات، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني انا كل تسديده ليك بحسبي، بقول حسبي الله ونعم الوكيل. ضربه جزاء ثانيه للنادي الاهلي في الدقيقه 13. يا جماعه انا مش فاهم يعني ليه التعنت، وليه النادي الاهلي؟ ليه اي حاجه في الملعب احسبها لي؟ ليه ضربه جزاء احسبها لي؟ مش عيب ولا حرام ولا غلط ولا اي حاجه. انما التعنت تحكيم، وتحكيم غريب، وطاقم تحكيم. انا مش فاهم يعني دي تتحكم ازاي دي يعني يا جماعه؟ دي تتحكم ازاي؟ ده ما وقفاش في كوفير يا جماعه، تتحكم ازاي دي؟ ماتش هادي، بدا النادي الاهلي ينقل الكره في نص الملعب، بدا النادي الاهلي يستحوذ على نص الملعب. فريق اوراوا فريق كيوت، فريق محترم، فريق ياباني نضيف، فريق يعني فريق جاي مش جاي يلعب كوره بصراحه. يعني انا مش عارف هو عدى لنص النهائي ازاي وشال 3 بس من الست ازاي يعني. فريق زي ده، فريق ما يخضش، فريق ما يبقى يعني ما فيش منه خوف. احنا كنا بنلعب بكل اريحيه في نص الملعب، كوكا ومروان وامام. ما تقدرش تقول في نجم للمباراه، لان انت معظم فرصك او معظم كورك اخطاء دفاعيه منهم، مش جمل بتتعمل منك او الكلام ده كله. اول هجمه حقيقيه ليك ناحيه الشمال، عرضيه لعلي معلول قائم في الدقيقه 18، تطلع ركنيه، تتلعب الركنيه بشكل عرضي، تسديده من محمد. انت متخيل محمد هاني بيشوط؟ يعني عارف انت محمد هاني على 18 بره وبيعدل، وقام زائق الكوره وشاط، خير اللهم اجعله خير. ترتد حارس مرمى ضعيف، حارس بيلعب برجليه كويس، انما تعاملاته كلها في تصديات صفر. على الله حكايته. تيجي تسديده من محمد هاني في الدقيقه 19، ياسر ابراهيم بيتابع، وكهربا انت حاشرها ليه؟ يعني ما تسيب الكوره. انت ليه حاشرها؟ ما هو ياسر سابقك وانت شايف ان هو سابقك، ما تسيبه يا عم يدخلها ويحطها هو بقى. تيجي في الدقيقه 19 هدف
لياسر ابراهيم. بعدها النادي الاهلي بدا يطبق الضغط العالي، بدا يطبق الضغط الصح. فريق اوراوا بيغلط، كوكا بيحط رجله يقطع الكره، والحمد لله بيرسي تاو قدر يستغل. الدقيقه 25 هدف تاني للنادي الاهلي. ومن بعدها النادي الاهلي نام، وانا نمت، والناس اللي كانت بتتفرج معانا كلنا نمنا، اللي ماسك تليفونه واللي بيلعب واللي بيهزر واللي بيضحك. بالدقيقه 25 مفيش ولا كوره ولا اداء ولا شكل ولا منظر ولا لاعب لافت ولا اي حاجه للدقيقه 25 لحد ما نيجي للدقيقه 43 هدف الاوراوا. شفت يالا المهاجم؟ شفت ما استناش الكره تنزل واستلم ورقص المدافع وقام راجع تاني، قام رقصه تاني وراجع خد المدافع الثالث او خد الباك لا، هي الكره نازله فيرست تايم على طول. مش لسه هنتفلسف، ما عندناش احنا الكواليتي ده. ما اعتقدش ان احنا هنقدر نجيب الكواليتي ده في الوقت ده للنادي الاهلي. وانتهي الشوط الاول على كده. الشوط الاول ما فيهوش اي حاجه، استحواذ للنادي الاهلي، انت بخطأين قدرت ان انت تسجل. غير كده ما يعني لو الحارس مسك الكره دي او تصدى لها بشكل كويس قدر يطلعها ركنيه ولا الكلام ده، اعتقد الشوط الاول كان وضعه اختلف او كان شكل المباراه اختلفت عن كده. شوط اول كورته قليله، شوط اول قدر النادي الاهلي يستغل فيه فرص مش اكتر. دخل النادي الاهلي الشوط الثاني، خير اللهم اجعله خير، غلطه من محمد عبد المنعم. يا ابني انت علق والله العظيم انت لعيب. يعني انت لا عايز تباصي ولا عايز ترفع كوره. انت يا ابني انت اخر لاعب، انت مدافع، انت اخر لاعب عايز ترقص ترجع لي الشناوي. طبعا الشناوي ما بيعرفش يلعب برجله، واكيد انت عندك المعلومه دي، انتوا مخبيين عليه، ده موضوع تاني، بس انت عندك المعلومه دي ان الشناوي ما بيعرفش يلعب برجله، فتقوم مرجعها له فيقوم يغلط. طبيعي بقى ايه اللي يحصل؟ ان يجي جول، بس الحمد لله ستر ربنا والحمد لله ما جاتش هدف. تيجي بعدها تسديده في الدقيقه 46 لحسين الشحات تخرج ركنيه، كسبان 2-1. المفروض تستحوذ، المفروض تسيطر على نص الملعب. طبيعه النادي الاهلي في البطوله في الشوط الثاني بدنيا ان انت بتقع نص ملعبك تايه، لعيبتك في سرحان وتوهان في دنيا ثانيه في ملكوت ثاني. ما لناش علاقه بالملعب، احنا بنلعب شوط واحد بس، ده اقصى طموحنا. غير كده لعيبه الاهلي في حته ثانيه. ضرب الجزاء لوراه في الدقيقه 53 على المعلم. انت طالع بالهيد ليه ايدك دي كده؟ انا عايز افهم. يعني انت دلوقتي انت كابتن من كباتن الاهلي، دلوقتي انت لو بصيت في الملعب كده شلنا الشناوي تبقى انت الكابتن، فاهمني؟ فانت في مدافع بيطلع بدماغه كده، انا مش فاهم ليه. ما تطلع زي البني ادمين عادي. ضربة جزاء تحسب لاوراوا، بيقدر يحرز فيها الهدف الثاني. تعادل اوراوا، بدا اللعيبه تجري ورا بعض بقى، هوبا يلا بقى نلعب يا جدعان، نفوق بقى كده شويه. وفي حادثه لم تحدث من قبل، مستر كولر بيتدخل في الدقيقه 59 بتبديلات اعجازيه، تبديلات خرافيه، يدخل طاهر ويدخل كريم فؤاد ويخرج كهربا والشحات. انا مش فاهم انت يعني انت شايف ايه في طاهر انه ينفع يلعب مهاجم؟ بس ده اللي انا عايز افهمه، ده اللي انا عايز افهمه. يعني كريم فؤاد بيحنكش شويه فعادي خليه وينج زيه زي الباك، مش هتفرق كتير. يعني احنا عندنا الباكات زي الوينجات ادوارها معروفه محدوده. طب طاهر مهاجم ليه طاهر؟ معرفش. يعني كنترول على الكوره كويس؟ معرفش. هيدر كويس؟ معرفش، ما شفتش. تسديداته طب مؤثره؟ برده ما شفتش. طب ارقامه ايه مع الاهلي؟ ما فيش، بس بيلعب مهاجم. انا مقتنع بطاهر، انما مش مقتنع بديانج، مش مقتنع باكرم توفيق. فادعم كولر وخلاص وانت ساكت وانا ساكت وكلنا ساكتين. بعد الهدف الثاني الاوراوا بدا النادي الاهلي يركز شويه في الملعب، بدا اللعيبه تنقل الكوره صح، بدا يبقى امام عاشور ليه ادوار اللي ما كانتش ظاهره اصلا. انا مش فاهم امام عاشور، يعني انت ماتش زي ده سلس، ماتش سهل، ليه موتر نفسك؟ والعب عادي يا عم، العب كورتك، العب طبيعي جدا كانك في الدوري المصري يا عم. فرقه ما تخضش، فريق ما يخضش قدامك. بدا امام عاشور يفوق، بدا يظهر، بدا يمسك كوره، بدا يرفع عينه. هدف في الدقيقه 60 علي معلول تسديده، حارس طيب. انا قلت لك هم الناس دول ناس طيبين، حارس جميل وحارس كيوت، وعرفنا نقطه ضعفه نشوط. لا خلاص، هو احنا اكتفينا بكده. دقيقه 60 هدف لمعلول، تسديده الحارس راجل محترم مكملها لنا في الجول. تيجي بعدها راسيه الاوراوا الدقيقه 67 تصدى لها الشناوي. ضرب جزاء للاهلي في الدقيقه 73. معلول انت لعيب كبير والله العظيم، انت لعيب كبير، عيب يعني، عيب لما تجيلك ضربات جزاء وانت المفروض خلاص ضربه الجزاء دي بالنسبه لك زي صباح الفل. انت كنت بتحطها في النص عاليه، بتركنها بشكل كويس. ما اعرفش في ايه ده، مش دي ضربه جزاء تتشاط في مونديال. انت ليه رجعتني الماتش فلامينجو؟ انا لما تصدت خلاص الاهلي هيخسر، ده اللي انا توقعته. دي يعني الكوره ما تتشطش من لعيب بحجم علي معلول. ضرب جزاء هدور علي معلول في الدقيقه 75، تسديده مضحكه، انا كاتبها والله كده، تسديده مضحكه من كريم فؤاد في الدقيقه 77. انت رقصته، انت بيلعب بالعرض، ايه ده؟ ايه ده؟ روبن انت روبن هتحطها ار2؟ انتوا عارفين تبصوا لما تشوطوا. الدقيقه 92 يا جماعه قطعنا الكوره ومرتده 3-1، مرتده للاهلي. يعني احنا كنا 3، مش هم اللي 3، لا احنا اللي 3، كنا 3-1 مرتده. انت متخيل مرتده 3-1 الكره بترجع تاني لمحمد الشناوي؟
مش عايز اقف كتير ومش عايز اعلق. اقلب. يختمها حبيب قلبي علي معلول في الدقيقه 98 بهدف عالمي. انا مش فاهم انتوا 5-6 على الكوره ليه؟ ما تسيبوا الراجل يلعب يا عم. ما تسيبوا الراجل يلعب يا عم، ايه المشكله؟ ما تسيب الراجل يشوط. خلاص كلكم بقيتوا شويطه، كلكم بقيتوا خلاص حريفه ما شاء الله، كله عايز يشوط وكله عايز يسجل. ما كنتوا فين في نص النهائي؟ خلونا ساكتين الله يرضى عليكم. يحصل تبديل في نص الملعب، يدخل السولية ويخرج مروان عطية عادي جدا. حسيت بحاجه؟ ولا انا حسيت ولا اي حد حس بحاجه. يدخل رامي ربيعه في الدقيقه 88 ويخرج النجم الاسطوره السفاح افضل محترف في تاريخ النادي الاهلي وجاي من برايتون الانجليزي، بيرسي تاو، نجم النادي الاهلي. هارد لك للنادي الاهلي، هارد لك جمهور النادي الاهلي. مش هقدر اقول لك مبروك، مبروك على مركز ثالث، مبروك على ميداليه انا حققتها 4 مرات بالنهارده، في حاجه بالنسبه لي مش جديده. وغير كده مش متعود ان انا اطلع ابارك، انا كاهلاوي ما اطلعش ابارك على ثالث ورابع. انت متخيل؟ مبروك على ايه؟ هو هارد لك للنادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي فقط. خلاص كان اخر فرصه ليك ان انت تقدر توصل فاينل، اخر فرصه ان انت تحقق مركز جديد. ده ما بيحصلش بسبب رعونه لعيبه، بسبب استهتار اداره، سواء في تدعيمات، سواء بسبب لخبطه شويه من مدير فني. مش ما تفهمنيش ان كولر من عراف في كره القدم او في مجال التدريب، ليه اخطاء وليه اخطاء كبيره جدا. هارد لك للنادي الاهلي، خصوصا كمان ان حته البطوله الجديده مش هيبقى فيه ثالث ورابع، دي هو فاينل. عايز تعمل انجاز اوصل فاينل، غير كده ما حته ثالث ورابع دي مش هتبقى موجوده من بطوله كاس العالم 2025، الا اذا بقى لو في بطوله كاس العالم للانديه مصغره زي الانتر كونتيننتال والكلام ده، ابطال القارات هتبقى بنفس النظام اللي بتتلعب بيه البطوله حاليا. غير كده هارد لك للنادي الاهلي، هارد لك جمهور النادي الاهلي، وبالتوفيق في المرحله اللي جايه. سلام.